على Tümmerle system turbine 5 كيلو وات. هاي turbine fan 5 كيلو وات. هلا عم بيشرج لنا 3 batteries lithium 8.7. هون نحن على الساحل اللبناني. هاي turbine fan، الإنتاجية عم تكون عالية على تقريبا 20، سرعة الرياح 20 كيلومتر per hour، يعني from 12 to 24 كيلومتر per hour. عم نشوف انه ال turbine fan عم تولد طاقة بشكل جيد جدا، بشكل جيد جدا. عم تولد، عم تشرج 3 batteries. وهيدي النتيجة يلي عم ناخدها. شركة ماريزاد هي الوكيل الحصري لما ل Tümmerle fan بلبنان.